غطى الشنطة خلاص. وين ماخذة بس علم العراق؟ وين علم الأردن؟ لفحة شماغ الأردن؟ وين العلم الأردني؟ توكلي كتلي خايفة، ليش رايحة؟ ضامنة الفوز ما شاء الله، حاطة علم 2.5 متر. ما شاء الله ما شاء الله، شنو هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله، ماخذ خلاص ماخذ ما شاء الله ما شاء الله، تقول فايزين العراقية. أخاف ما يدخلوك مطار الملكية. لا ما يدخلوني المطار. يلا مع السلامة. أغراضك الحلو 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 مالتك. وين رايح؟